مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. ولأول مرة عاشت المؤثرة ملاك جريو مناسبة مولد النبوي الشريف وهي مرتدية الحجاب الشرعي. ملاك شاركت العادات والتقاليد الجزائرية في هذه المناسبة الدينية في هذه المقاطع. يا صلوا على النبي اصحابه عشرة وحمل منور يا زين البشرة. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام. وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.